الباب اللي معانا ده ابيض، تنزيل مكسور، معجون زي ما احنا شايفين، صنفرة. دي الخطوات بتاعته ان شاء الله. الفيديو كامل لخطوات تفصيلية هتلاقوه في التعليق المثبت. المعجونة طبعا معجونة مخصصة ان هي بتنزل على جميع المعادن. معجون ينزل على الالومنيوم، ينزل على الصاج المجلفي، ينزل على الحديد العادي، مفيش اي مشاكل، وترفع منها الفيلم عالي يعني. وده حسب التي اس او النشره الفنيه بتاعتها. فان شاء الله اللي هيحصل هننزل مكسور ونمعجن ونصنفر بالمكنه المدريه الخامسه، وبعد كده نظبط بالبلوك، وبعد كده نرجع ننعم بالمكنه وننزل بالايبوكسي برايمر بتاعنا او الفيلر الموصي بيه، لان هو اللي هو بينزل يعني على المعدن والمعجون عادي، مفيش مشاكل. الصنفره المستخدمه معانا 100 180 240 320. وبعد كده نبدا الفيلر. الفيديو تفصيلي ان شاء الله هتلاقوه في التعليق المثبت بتاع الفيديو.